أغرب شيء ممكن تشوفوه بكل أربيل. كمية حضور شعبي مو منطقية. وأول تجربة عند هالبنوتة وأمها. أغلبية المشاريع الموجودة مشاريع عائلية، والدونتاية كانت كتير هشة وطرية والشوكولا لذيذة. تعالوا جربوهن ما حتندموا أبدا، وهي صفحتهم، تابعوهن وادعموهن. تشمني لأول مرة بشوفهم مشاركين بهدول المهرجانات. عبارة عن عجينة مسكرة مغطسة بالشوكولا وجواتها شوية فواكه. سعرها 6000، ما حسيت القيمة مناسبة مع السعر. شو رأيكم؟ خبروني. إذا وصلتوا لهون لا تنسوا تتابعوني لتشوفوا كل شي جديد بأربيل. جربنا هذا البرجر، كان موجود بالمهرجان. 5000 دينار، الحجم حلو، النكهة عادية. هذا المنظر خطف قلبي والأسعار ما رح تتخيلوها. جيلي بنكهات وفواكه طبيعية، بارد ومنعش ولذيذ، من أطيب الشغلات اللي جربتها بهذا المهرجان. 2500 دينار. جربوهن ودعموهن، بيستاهلوا. هلا رح فرجيكم المهرجان بشكل عام. ما تنسوا تتابعوني وتتفاعلوا على هذا الفيديو لأنه تفاعلكم كثير مهم إلي.